السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. في هذا الفيديو جبت لكم السميد ماما كما راكم تشوفوا، صورت لكم هنا ال sachet. ممكن تكونوا شايفينه، خلينا باللي جربوه، اللي جربوه على بالهم بيه ومجربينه وشايفينه. انا نهضر على اللي شايفته هكا وما جربتوش. راح ننصحك بهذا السميد ماما اذا حبيتي ديري محاجب ويخرجوا لك top قمة، يعني ما نحكيلكش كيف يخرجوا، يتعادلوا وحدهم ويجيو كيما تبغي وكثر. يعني ما شاء الله اللي عندها مشكل مع العجين ومع نوعية السميد وما يخرجوا لهاش المحاجب ملاح، عليك وعلى سميد ماما. هو غالي هذا، sachet فيها 2 كيلو، غالي شوية بصح ما عليهش. اذا حبيتي مرة ديري محاجب بيه يعني وحبيتي تحمري بهم وجهك كما يقولوا، استعملي هذا سميد ماما، يخرجوا روعه. واذا حبيتي ديري مسمن والله يخرجوا ما شاء الله، يعني يصلح وبنين بنين بزاف ومورق. يعني كي تحطي هذيك المحجوبه كي طيب تخرج مورقه، وحتى البنه، والله حتى البنه وبنين ما شاء الله. ننصحكم بسميد ماما في المحاجب والمسمن رائع.